مرحبا بكم في أكاديمية ماسينيستا. اليوم غنكملو الدرس ديال الميغوار سفيريك relation de conjugaison avec origine au foyer principal de distance focale foyer principal objet F. يعني باش نحسبو لا ديستونس فوكال ايماج اس اف ولا لا ديستونس فوكال اس اف بريم، هادو هما الطرق اللي كنتبعو. اس ا بريم كنعطيوه لانفيني وكنعطيوه لا اف. قلنا دونك هادي لا غولاسيون دو كونجيغاسيون كنعطيو ا بريم لانفيني هي، وكنعطيوه لا اف. هادي كنعطيوها اف، كتمشي هذا للزيرو، كتبقى لينا هادي كتساوي هادي، وكنبينو اس اف ايغال اف ايغال اس سي سور دو. هادي هي لا ديستونس فوكال اوبجي. ندوزو لا ديستونس فوكال ايماج، نصيفط لكم الرياس ديال الصورة. اس ان ايغال بي ايغال انفيني ا بريم كنعطيوه اف بريم. باش نبينو اس اف بريم كنبينوها من هادي اس ا بريم، من اس ا بريم كنعطيو ل اس ا ل لانفيني ها هي، و اس ا بريم كنعطيوه اف بريم هي هادي. قلنا دونك ان سور لانفيني بلوس ان سور اس ان، هدا غيمشي لزيرو، كتبقى لينا هدا ايكال هدا ايكال هدا. اس اف بريم كتعطيني هي لا غولاسيون ديال لا ديستونس فوكال ايماج اس اف بريم ايكال سي سور دو. قالك لي فوايي برينسيبو اف اف بريم سون كونفوندو يعني كيكونو في نقطة وحدة، هاهما اف بريم سون كونفوندو. قالك بوغ ان ميغوار كونكاف مرآة مقعرة اس اف بريم سون نيجاتيف، كيكونو سلبيين، النتيجة ديالهم ملي كتحسبهم كتلقاهم سلبي نيجاتيف. لي فوايي سون غيل، قالك لي فوايي اف بريم سون غيل كيكونو حقيقيين. لي ميغوار يدي كونفيرجون، كتكون الميغوار كونفيرجون يعني مجمعة، كتجمع الأشعة. المثال ديال ميغوار سفيريك كونكاف، المثال ديال الميغوار كونكاف لاكس اوبتيك هي السونتر اس وسمي اف بريم اف، هادوما الأشعة هي كتعكس الأشعة، جوج الأشعة هما عكستهم. ندوزو للميغوار كونفيكس. Pour un miroir sphérique convexe SF كبر من زيرو اس اف ريم كبر من زيرو، يعني لا ديستونس فوكال اوبجي ايماج سون بوزيتيف، يعني كيكون مجاوبين. لي فواي سون فيرتويل، كيكون لي فواي فيرتويل. لو ميغوار اي ديفيرجون، كيكون هنا النتيجة هو ميغوار ديفيرجون، يعني كيفرق الأشعة. هنا العكس، هنا كيجمعو، هاهما جمعوهم هنا، وهنا كيفرقو. في الميغوار في السفير كونفيكس هاهما الأشعة هما فرقوهم، واحد صيفطو لهنا وواحد صيفطو هنا. ولي فوايي قالك كيكونو سون فيرتويل، هاهما اف بريم السونتر واكس اوبتيك الميغوار ايدي ديفيرجون، هنا كيفرق الأشعة. باش نحسبو لافيرجونس دا ميغوار سفيريك، ها هي العلاقة ديال لافيرجونس إيكال 1 sur SF égale à 1 sur SF prime égale à 2 sur SC. Il y a la relation de la divergence. La relation de conjugaison s'écrit la relation de conjugaison de la divergence هي هادي. قالك في صغر من زيرو بوغ ان ميغوار كونكاف، ملي كتكون لافيرجونس العكس ديال الديوبتر. لي ديوبتر ملي كتكون لافيرجونس كيكون ديفيرجون لا كونفيرجون، ولكن هنا في لي ميغوار قالك لافيرجونس كتبين لينا واش كونكاف ولا كونفيكس. لافيرجونس صغر من زيرو بوغ ان ميغوار كونكاف كيكون مقعر، ملي كتكون لافيرجونس صغيرة من زيرو يعني سلبية. ملي كتكون لافيرجونس كبر من زيرو بوغ ان ميغوار كونفيكس. نتمنى انكم تفهموا حتى التمارين ان شاء الله وغتفهموا مزيان.
Pour un miroir sphérique, les foyers objets et images sont confondus كما قلناها اف بريم كيكونوا في نفس البلاصة هما كيكونوا sont confondus. Grandissement linéaire et généralement هذه هي العلاقة ل grandissement linéaire généralement ديال الميغوار سفيريك origine au centre لا origine au sommet. هذه هي الرولاسيون ديالي كاملة. gamma égale à a prime b prime هي l'image sur a b l'objet égale à moins s a prime s a هادي كتحسبها origine au sommet هادي origine au centre وهادي كتحسبها ليهم كاملين. يعني هادي كتستعملها لوريجين او سومي هادي وهادي كتستعملها origine au centre وهادي كتستعملها اليوم كاملين. هذا هو الكونديسمون لينير كامل ديال لي ميغوار. La construction géométrique باش نرسمو comme dans le cas du dioptre sphérique on utilise généralement trois principaux rayons lumineux pour construire l'image A', B' d'un objet AB à travers un miroir sphérique figure ci-dessous. يعني بحال الديوبتر كنعتمد على ثلاثة الأشعة اللي هما un rayon lumineux de l'espace objet passant par B et le centre de miroir. حيت هنا كنهضروا على الديوبتر ولكن في الكور هذا اللي كنشرح ديال الميغوار يعني بحال الديوبتر تبدلو هنا. De dioptre n'est pas dévié. Un rayon lumineux parallèle à l'axe optique dans l'espace objet passant par B passera par F', foyer image dans l'espace image. Un rayon lumineux de l'espace objet passant par F, foyer objet, et par B sera parallèle à l'axe optique dans l'espace image. يعني ثلاثة القواعد اللي تعتمد عليهم باش ترسموا أي الصورة في الديوبتر إلى ميغوار. إكزومبل هو قالنا يعني ثلاثة الأشياء اللي تعتمدوا عليهم. عاد دابا بينا ثلاثة الأشياء القواعد ديالهم. هذا مثال آخر